كيفك؟ اهلا، صحتكم؟ عليك. كيفك؟ مرحبا. ينعاد عليك. يا سيرجا بطل. انا بلا انا بلا هالعائله الحلوة يا رب. اهلا بسهلا ملياس، اهلا بربيع. الجديد اكيد احسن من القدام الفاسدين. هيدا طنط نقاش كثير طويل. لا خلينا ناكل. جابي ريتا please بلا سياسة اليوم. امي صار لها سنتين عم تجرب تجمعنا على طاولة الغداء، والسنة هيدي تزبطت معها. صار له سنتين مش فايت على بيتنا، ليه؟ ليه؟ اختي حسيتك مش على بعض، في شيء؟ شو بيي عم تقبض رشوات؟ كل واحد بيع حمصة للبلدية صار رشوة؟ خربتلنا العيد بعمرك. خلص خلينا نكشف ونحكي على المفضوح يعني. من بعد ما عرفت كل مشاكل العالم شو بدك تيجي تربينا؟ فوتوا معي تشوف. يا وين؟ كيف هيك بيجوا؟ شو انت خايفة تتفشري؟ غيرني. شبكن؟ ليه مكهرب الجو هيك؟